بونجور أنطوني، كتير مبسوطين إنه أنت اليوم معنا بمشتل روبنسون أجري. أنت عم بتكون مهمتك عم تنقل من ضيعة لضيعة، من منطقة لمنطقة، تنعلم ونفرجي كل اللبنانيين من وين عم بيجوا هالخضرة الطيبة وهالفواكه الطيبة ونفتخر فيها. نحن هون رح نفرجيكم مع نيلا وبولين كيف منبلش الزرع، قديش أهمية البذور اللي عم بيزرعوها المزارعين، قديش أهمية التكنولوجيا الجديدة بالزرع تنقدر نحن نطعمي كل اللبنانيين، تنقدر ناكل صحي وناكل طيب. أهلا وسهلا فيكم، خلينا نبلش. قبل ما رح نمشي انا وياك كثير حلوه. اول شيء نحن باوضه، خلينا نفسر العالم شو هي الاوضه اللي نحن فتنا عليها. حسيت حالي فايت على شي سفاره يعني. اوكي، نحن هون بمشتل، هيدا اسمه مشتل خصوصي للخضار ولتطعيم الخضار. هيدا المشتل مساحته 15,000 متر، بنزرع فيه بندورة، خيار، بطيخ، باذنجان، فليفلة، كل شيء بدك معقولة تفكر فيه، قرنبيط، ملفوف، كل شيء خضار معقولة تفكر فيها. هيدا المشتل عاملينه نحن جوينت فنتشر مع هولندية تنتعلم منهم كل شيء، الاكسبرتيز تبعهم، بس نلبننا. مش كل شيء شو بيقولوا، مش كل شيء اوروبي يعني صار منيح، بس بالعكس الاكسبرتيز تبعنا اثنيناتها نحطها هون مع المهندسين الزراعيين الموجودين بكل الجامعات تيساعدونا تنحن نحافظ على المزارع اللبناني ونعطي المزارع اللبناني اهم اصناف واهم انواع تيقدر يعطينا انتاج احسن، كميه اكثر وطعمه اطيب. قبل ما نفوت ونقول لهم نحن وين، بمعنى هول شو، فينا نحكي شوي عن روبنسون اجري. انتم مين؟ كم سنه صار لكم بالسوق؟ وكيف بتخدموا هالقطاع اللي كثير مهم يلي هلا صار على الموضه ومشي، بس انتم بلشتوا من زمان. روبنسون أجري عمرها 50 سنة، بلش الوالد فيها بالخيم البلاستيكية. هول إذا اللي عم بتشوفون الحديد، كنا أول ناس دخلنا الخيم البلاستيكية على لبنان وعلى الشرق الأوسط. بسنة 2000 استلمتها أختي وأنا، دخلنا زيادة عن الخيام كل شيء ري تنحافظ على الموارد الطبيعية، كل شيء نقاط، كل شيء سمارت إريجيشن. دخلنا البذور المهجنة، منا جي ام او، منا معدلة جينيا، لا هايبريد. دخلنا كل شيء انوفيشن، وامنا بلبنان وامنا بالمزارع وامنا انه كيف ما بتبرم بالعالم شو ما بده اطيب من فواكه لبنان ومن الخضره تبع لبنان ومن الفتوش ومن التبوله ما في. مش نحن بس عم نحكي، كل اللي بيجوا لعنا من كل انحاء العالم بيقولوا لك ما في مثل هالطعمه. عنا التقس، عنا المي، واهم شيء عنا المهندسين الزراعيين وعنا التكنولوجيا وعنا النو هاو. طب بونجور. بونجور. الناس يمكن ما بتعرف، او اذا بتعرف فسرهم كيف، انه اليوم البندوره والخيار والليجيوم يعني بينزرعوا مره بالسنه، اخر السنه بتروح وبيرجع يبلش عن جديد، عكس الشجره يلي بنقص منها وبنرجع بنكفي. مظبوط. دونك خبرينا اكثر ورانا أكيد. شو عم نشوف. اكيد. هلا هي البندوره بينزرعوا على السيزونات، يعني حتى يمكن مش مره بالسنه، اقل فينا يكون سيزون عم نحكي عن 3-4 اشهر، بيكون هيدا السايكل الجروينج سايكل تبع الشتله، في اوقات بيكون 9 اشهر حسب باي منطقه وباي فتره من السنه عم نزرع. هلا عم نشوفوا هون هن شتل البندوره بعضهم صغار. هو كل شيء ببلش بس نزرع البذر بالبلاتويات هودي اللي شايفينهم ورانا، بنحطهم بمطرح بيكون مظبطين المناخ تبعه تيفرخوا مزبوط، بنسميها جيرمينيشن اريا. بنرجع بس يفرخوا بنحطهم بقلب الجرين هاوس، بنعطيهم الكونديشنز اللي هي بدها اياها الشتله تتكبر وتصير ريدي تروح عند الجروور وتنزرع بالارض. يعني نحن هون اذا بتطلع ورانا هيدي البارت كلها فيها شتل بندوره، عم نشوف ديفرنت ستيجز، بيكون بالشتله صغيره بتبلش تكبر شوي شوي تتصير عندها حجم معين وروت سيستم معين تقدر تروح عند الجروور وتقلع بموسم منيح وتكون ريدي تكبر وتعطينا الفروتس اللي بناكلهم نحن بالاخر. كم نهار بتقعد عندكم قبل ما تروح على عند المزارع وتنزرع؟ اذا عم نحكي عن البندوره بتقعد بال 25 دايز بالنيرسري، في شتل بيقعد اقل، في شتل بيقعد اكثر، يعني نحن كله سايكل اكثر شيء هلا رح نحكي عنهم لقدام شوي. شتل مطعم بيقعدوا شهرين عنا بالمشتل، بس ابارسا الاغلبيه بيكونوا بين شهر، شهر وجمعه، شهر الا جمعه. بنشوفهم من اول ما يبلشوا للاخر بمشي معك. يلا هون عم نشوف، كل شيء شتل صغير بعده. هلا عم نشوفهم هن شتل بندوره بعدهم فرخين جديد. نرجع
هون في عنا شتل فليفله، هودي بستيج اكبر شوي من شتل البندوره. هيدا شتل فليفله. Exactly. شو بتزرعوا هون؟ كل شيء شو هن؟ نحن كل شيء فيجيتابلز بينزرع بالمشتل، عم نحكي خيار، بندوره، فليفله، مقتة، باذنجان، كل شيء، كل انواع الفيجيتابلز المعقول تزرعها تلاقيها بالسوق هي بدها تقطع بهيدا الستاد اللي هو النيرسري ستيج. وهلا شفنا في مزارعين وصلوا هلا بدهم عم يستلموا اغراض. مزبوط 100%. بتحضرونا اكزاكتلي. نحن هون في عنا تو تايب اوف كلاينتس، في عنا الكلاينت اللي هو المزارع اللي بيزرع تينزل تيبيع البرودكت تبعه، وفي جام تانية من العالم اللي هن صاروا يحبوا يزرعوا حد بيتهم تيطفوا الخضره تبعهم، يعني بياخذوا الجام كلها، بندوره، خيار، فليفله، خس، كل الجام بيحطها حد بيته، بصير يقطفها، بتكون هيلسي، هو بيكون مربيها مثل ما هو بده وعارف شو حاطط فيها، وبكون هو عم بيعمل الجارديناج تبعه، يعني هو عم بيهتم بشتلات. نحن باوضه مسكره كلها سوا مثل ما شايفين. مزبوط. شوب شوي زياده، حاسس حالي بسونا هلا، بس رح فرجيكم بس مارك كيف عم بكب عرق من وين. فرجة انت. انا صرت كلني مي. طالما رح ننطر بس الهليكوبتر تقطع فرجيكم هون قبل ما نكفي حكي عن شو عنا. هيدا شمام والبذرة انزرعت وطلعت بس بعدها فوق اذا منتبه، هي بترجع بتوقع؟ بترجع بتوقع وهيك بتبلش البلانت. كم نوع بندورة عنا؟ في كثير انواع بندوره، في اذا بدك بالتايب الاساسيه في عم نحكي عن بندوره العاديه اللي بنلاقيها بالسوق وين ما كان، في الزهريه، في الكلاستر تايب اللي بتنقطف كلها سوا، في الجريب توميتو، في الشيري توميتو، سو بالفرايتيز تبع البندوره في كثير قصص. حتى خيار؟ اكزاكتلي، الخيار، في الميني كوكمبر، في الجيركنز، في الخيار العادي. المقتة لا، في فاريتي واحدة. يعني اجمالا من كل شيء في واحد بيجي في يجيب لكم كتالوج كتاب ويقول بدي هاي. اكزاكتلي. بالخاص عندك كذا فاريتي، في الكارد ليتس، في بالكولرد، في كذا تيب، في الايسبرغ، في الرومين. سو عندنا ديفرسيفيكاسيون كثير قويه. نحن شفنا قبل شتل صغير عم بينمى، وصلنا لحجم هيدي الشتله تقريبا صارت تو بي ديليفرد للجروور. اوكي، نحن بهمنا تكون الشتله اول شيء الستام تبعها صارت دارك ريد، صارت هاردند انف تروح على الارض، عندها روت سيستم، الشلش تبعها صار بخليها تقلع بالارض مثل ما لازم، والورق تبعها صاروا ريدي، يعني اولموست هيدي بظرف نهارين بيكون الجروور اجى استلمها تيزرع عنده بالارض. هيلا حدا بعد هلا صار الوقت وبعدين بدك نحكي الموضوع، هيلا حدا بده يزرع ببيته بيجي بياخذ وبحط بالمي او بتعلموه كيف في طريقه تما تموت؟ بنعلمه كيف، اكيد بنقول له الستبس الاساسيه اللي لازم يتبعها، وبننصحه شو الفرايتيز اللي بتنزرع، لانه في مثلا ناس هلا بيجي بيقول لي بدي احط بندوره على علو 1000 متر، بهالفتره من السنه ما بقى فينا نحطها، سو وي ادفايس هيم شو لازم يحط، شو الفاريتي باي وقت، شو الجنرال جايد لاين لازم يمشي عليها تا يقدر يقلع بالموسم تبعه. صار وقت نفوتك بالحديث. يلا بدك تعرف ليه نحن هون؟ مش بدي هيك؟ اعرف ليش انا هون. ليك شو، نحن هلا بتعرف انه في هجمه على الزراعه، رح ضل ماسك رفيقي انا وعم بحكي. انت ورفيقتك. يس. سو حاليا في هجمه على الزراعه كثير كبيره، مزبوط، نحن عم نحكي قد ما فينا وعم نبرم كل دقيقه على لبنان تنحكي على الزراعه. شو عم بصير؟ عم بصير انه في كثير ناس عندهم بيجيبوا بندوره، بيجيبوا خيار، بيجيبوا وات ايفر، بيزرعوهم وبفوتوا بالحيط، ليه بفوتوا بالحيط؟ لانه بالزراعه بدك تفكر بذره، بدك تفكر تراب، بدك تفكر الشتله، بدك تفكر المي وكل هول. فعم بصير اوقات بيروحوا وين ما كان بيشتروا بنسميهم سيدلينجز من مطارح فتوريد، يمكن منا فيروس فري، منا مطعمه، وبعدين بتكتر الامراض. سو نحن هون تنفرج انه بلبنان في شركات على مستوى عالمي مثل روبنسون اجري، يلي هن اول شيء عندهم بذر كثير مهم بطعمه، ورح هلا بعدين فينا نحكي بالتفاصيل بكره بزياراتنا، اوقات بنكون بمطرح نوصل بالي ليك البندوره بقول له هيدي اكلي فيروس، ليه؟ لانه ما كان جايب الشتله اللي هي بتقاوم الفيروس، فهيدا كمان بدنا ننتبه له، ما فينا نهجم على الزراعه كيف ما كان، فحبينا اليوم نفرجي الصوره على لبنان، شركه زراعيه خبرتنا قبل نادين قد مهمه، بتشغل مهندسين زراعيه لبنانيه، عندها نو هاو بتساعد المزارعين، واذا المزارع وخاصه هلا المزارعين الجداد يلي هن عن جد بعد ما بيعرفوا شيء بالزراعه، حتى معهم شركات ومهندسين زراعيه ياخذوا منهم تكنيكال داتا، كلنا بنتقدم بالزراعه، مشان هيك نحن هون. اكسلنت. برجع لعندك؟ لعندي. اذا بدي اسالك سؤال هيك واحد، اذا اليوم يمكن كل الناس عم تزرع بندوره وكل الناس عم تزرع خيار، ووصلنا على محل كل العالم عم تزرع كل شيء وما حدا بيعرف يقول شو بركز على شغله ما كثير في منها، اليوم شو الدايركشن تبعكم؟ هل عم تخترعوا او عم تجيبوا اشياء جديده للبنان؟ هل بتنصحوا المزارع اللي بده يبلش عن جديد
يعمل شيء غيره مش عمله قبل؟ هلا اول شيء نحن كثير مبسوطين انه هلا بهالحمله من اكتوبر 17 لهلا كل الناس تحمست للزراعه وحبت الزراعه، وانت ومارك وعيتوا كثير على الموضوع. بس برجع بشدد، نحن كثير مهم ما ننسى المزارعين. المزارعين كانت الشركات الزراعيه هي تدينهم، هلا واقعين بمشكله، مشان هالمشن هلا هالمهمه سوا كلنا سوا نقدر نرجع نضوي عليهم ونشوف كيف بدنا نساعدهم، لانه ما بقى عم نقدر ندينهم. صار كتير غالي أسعار البذور والشتول والكيماوي والدواء، سو مهم كتير ننتبه لهم تيضلوا باقيين ويضلوا بأرضهم. هلا تكملة على سؤالك ليش نحن لازم كتير مهم تكون البندورة وكل أنواع الخضرة مهمة ونعمل شو بيقولوا لها يعني ننوع. هلا البندورة العادة كل الناس عندها إياها، فينا نفوت بأنواع تومات سوريز، تومات جريبس، كلاستر، فينا نفوت بأنواع سودا، حتى الخيار. نيلة حكيت قبل عن الكوكتيل كيوكمبرز، صار في خيار صغير مهضوم بقرقش للولاد ياكلوه هيلثي سناك تما نعطيهم غير شيء. في جزر كمان، صار في بيبي كاروتس، صار في ملفوف احمر، صار في انواع خاصه اللي كنا نفكر انه اشياء بنجيبها بس من برا، صار لا في منها لا بلبنان. صار في منها بلبنان وكلها بتنزرع بلبنان، ولانه قالت نيلة حسب عنا 1000 متر وعنا ساحل وعنا وسط وعنا بقاع وعنا عكار وعنا القاع وعنا جنوب وشوف كله يعني ما بتصدق بهالبلد الصغير قد ايه فيك مثل اللبنانيه متنوع بشكل، في تلاقي شيء كل شيء فيه. جريت. بلا ما ننسى كمان النايلون اللي ما حدا عم يفكر فيه، والحديد ما حدا عم يفكر فيه، صار كل شيء غالي لدرجه المزارع بده سنده وبدنا نوقف معه. اليوم اللي بيجي لعندكم بونجور اليوم اللي بيجي لعندكم بتعملوا له دايركشن، بتعلموه، بتقولوا له وين يروح، كيف يبلش، اكيد بتقعدوا معه 1 تو 1. يعني الناس عم تسال هل بدي ادرس انا بالجامعه تازرع او فيني اكون شخص عادي؟ لا اكيد، اللي عنده مساحه ارض صغيره او كبيره فيه يجي لعنا ونحن بنديره وبنقول له باي منطقه هو، باي التيتود هو، وشو بيقدر يزرع. من هالناحيه بنبلش معه وبنبلش نشوف هو شو عباله يزرع، شو بيقدر يزرع، تنعمل له يا ديفرسيفيكاسيون يا نشوف يفوت بنوع معين بكانتيتي معينه. هيك رح ننقل من على الجرافتينج. يلا لحقكم أنتوني. بزيادة عن الديفرسيفيكاسيون كمان زرعنا نحن هون بالمشتل واعطيناها للمزارع نوع بطيخ صغير بيرسونال يوز، لأن هلا في كتير أشخاص عايشة شخصين ماكسيموم بقلب البيت وما بده يشتري البطيخة الكبيرة. في بطيخ صار صغير قد على حجمه بياكله، في ببذر في بلا بذر، زيت نوعية السكر، زيت نوعية الطيبة، بس كمان بدلنا. يعني في كتير آفاق، ومشان هيك من هلأ نحن شو عم نحكي، بليز نوعوا بزراعتكم. مش كل شيء بيزبط، مش كل شيء هين بالزراعة، بس انتم انبسطوا بالاشياء الصغيرة وخلوا الاشياء المهمة للمزارع. في بالقاع مزارعين كتير كبار، بالبقاع، بالجنوب، بعكار، كاسبانخ، ككل الانواع كلها موجودة بلبنان. هلا رح نروح نشوف التطعيم. كثير رح يتفاجئوا بركي لانه نحن بلبنان بنحكي تطعيم افوكا، بنحكي تطعيم شجر، مش شو يعني تطعيم؟ كان بلش بتطعيم. تطعيم تكنيكلي هو انك تاخذ اذا بدك الماريستام يلي هن سلولات اذا بدك من نبته تحطهم يدقوا بسلولات من نبته ثانيه. يعني جوزت مزبوط. يعني تعطيك مثل، بكون عندك مثلا بلبنان بحكي بالشجر، في عنا مثلا بيكون عنا المحلب يلي هو نوع بدنا نقول تشاريم بالطبيعه، هيدا افترض بقاوم امراض التربه بس ما عنده انتاج وفواكه منيحه. يكون عندك كرزه عندها فواكه بعقده بس الارض تبعها الروت ستوك منه قوي. نحن بنجرب نوحد الاثنين، يعني بصير عندنا كرزه بتقاوم امراض التربه اللبنانيه بنفس الوقت من فوق الفواكه بس بعدها كرزه. بعدها كرزه. في فتره كثير اشتهروا الكيوي شكلها فريز او طعمتها فريز، هول الخبصات اللي يمكن اكيد ربنا ما خلقهم. طالما مثل ما قالت نادين هون عم نحكي لما نقول نحن تطعيم يعني منه جي ام اوز، ما غيرت جينيا. انت يعني اذا بدك بتجوز نباتات من زيت العائله، يعني مثلا الخوخ والكرز والمشمش هو كلهم من زيت العائله، كلهم برونس بالاخر، هول بتقدر. هلا مثلا اوقات فيك هلا صار في بندوره مع بطاطا من زيت العائله. لما انت تكون عم بتطعم مثل ما جدودنا كانوا يعملوا، يعني اكثر شيء مشهور بالتطعيم هو الكليمونتين.
اوكي ما في شيء اسمه كليمونتين بالطبيعه، جوزوا نوع ليمون مع الماندارين طلع مثل الماندارين من دون بذر، هيدا تطعيم من زيت العيله. هول ما في مشكل، جدودنا عملوهم الاف السنين والاف السنين. هون رح نشوفه على نباتات صغيره، على بندوره، على خيار، هذا رح يحكون عنه. اوكي هلا رح نشوف التطعيم. التطعيم هي تكنيك زراعيه بتقتضي انه نستعمل روت ستوك يلي هو كعب بري جايه من شتله طبيعيه، نستعمل بس الكعب تبعها، ومن فاريتي اللي هي كمان شتله بنستعمل بس الراس تبعها، بنقصهم وبنلزقهم على بعض، بمعنى بنلزقهم على بعض تيعملوا شتله واحده. رح نشوف. طيب التطعيم هو بيصير كل سنه او مره وبتخلقوا شكل جديد وخلصت برجع؟ هي موسم واحد، يعني كيف انت بتاخد شتلة عادية بتحطها بالارض، بتاخد شتلة عادية مطعمة وبتحطها بالارض، بتعطيك موسم بس موسم اطول. وبتعيد البروسيس كل سنه؟ 100%. انا بقول انه انا باخذ الكاميرا خليها تعلمك كيف طعم، انت طعم وحده وانا بصورك. حلو تعلم خليه الطعم. يشوف خلينا نتفرج أول بالاول. شيء. عم فوتني بالحيط. اوكي انا مفكر خلينا اعطيك بس. اخذ الكاميرا وفرجيك عم تعمل رز على دجاج لاول مره. طيب لا يعني اوكي بس اذا بدك تشوف هيدي الشتلة هي اللي رح نستعمل الكعب تبعها. هيدي شكلها أوكي. شو؟ روت ستوك توميتو. اوكي. اوكي هيدا الكعب تبعها. اوكي. وهيدي الفاريتي اللي بعدين رح تعطينا الفروتس. اوكي نحطهم مع بعضهم. هون انا بحب زيد كمان انه تشوف قديش نظيفه الشتله، مشان هيك كثير مهم مثل ما قال مارك قبل، كثير مهم نطلع على نظافه الشتله، وانه نحن بالمشتل عم نعقم، البنات بيضلوا يعقموا ايديهم كل ساعه، هيدول كله بيتعقم، نضيف الشتله تروح عند المزارع تعطيه الانتاج اللي لازم. عم بيعمل عمليه، اذا في مزبوط، شيء مزبوط. غلط عليها يعني اهم شيء بهيدا هالبروسيدور هي التعقيم، من تعقيم الشخص اللي عم بيعمل مانيبيولاسيون، من تكون الشتله نظيفه، من تعقيم التولز يلي عم يستعملوا كل شيء. اوكي رح فوت هيك بس اكيد. اذا فينا نشتغل شوي على البطيء تنسى تشوف كيف عم تصير الاشياء. تاخذوا اول ميله تنقطش، هيدا استعملناه للروت سيستم. بلاستيك كرمال يهدوا اثنين على بعضهم، انقطشت جنابه، زيت الشيله هيدي كمان جنابه وبيركبوا على بعضهم مثل البازل. هيدي صارت بدها تصير شتله بعدين. اوكي مزبوط. شفنا روت سيستم قد إيه نظيف، شفنا الشتله من فوق قد إيه نظيفه. اكسل هونيك نفس الشيء كمان روت ستوك صاين بينقصوا بينحطوا على بعض تيعملوا شتله. هلا شو اهميه ليه عم نعمل هيدا الشيء؟ الجرافتينج هو شغله كتير مهمه. اول شيء بس عم نستعمل روت ستوك يلي هو نوع بري بيتحمل امراض التربه، بس يتحمل امراض التربه نحن بنبطل نستعمل بيستيسيد قبل قد شتله عاديه. فمن ميلة عم نخفف بيستيسيد، عم نخفف كوست، عم نعمل برودكتيفيتي اعلى، وعم نطول بالوقت كمان البرودكتيفيتي. كل هول القصص عم بيخلوا هيدي الشتله المطعمه تكون احسن من شتله عاديه بالاراضي اللي في امراض. وانتم بتعرضوها على المزارعين، يعني المزارع ما بيعرف انه انتم اخترعتوا شيء جديد. هلا صاروا يعرفوا مع الوقت، بس اتس اب تو هيم ينقي، يا بده يستعمل شتله عاديه ويستعمل كتير بيستيسيد وكوست عالي، يا بيدفع نقزه زياده وبياخد شتله مطعمه وبيبطل يستعمل بيستيسيد وبيطلع له موسم اطول. لكن بس هون اذا بدك نعطي كومباريزون، مثل ما اليوم شفناها على ميني بندوريه صغير اثنين، اذا واحد عنده شجره كثير كبيره بدي اعمل زيت الشيء. صح. بدي قصه يعني. هلا بالشجر في كمان 100 طريقه، يعني انت هون انتبهت هن قصون هيك جنابه وهيدي بتفوت فيها من هون. بالشجر في كتير طرق، في شيء اسمه تي، في وحده يعني بكره اذا بدك بنعمل حلقه كيف التطعيم، في اكثر من 100 طريقه تطعيم. الفرق انه بالشجر بتعملها مره واحده، وفيك انت على شجره هيدي عم بيستلوا فيها على خوخه تحط شويه دراق شويه كرز وهيك فيك تعملها. هلا بالشجره بتعملها مره واحده، بينما هون يعني بدك كل سنه تعيد، لانه هيدا النبته انيول، يعني الخيار والبندوره بيتغيروا كل سنه. مع انه قلت لهم ما يجوا، انا يعني هو بس هون التيارات كرمال سكيورتي تبعنا. طبعا انا وياك. يس. بدنا نروح هلا نشوف شيء كثير حلو. يلا بدنا نروح نشوف شيء كثير حلو، عبالي ارجع فوت هيك. اذا صورت عن طالما حكينا عن كل التفاصيل تشوفوا كيف تنشغل. هلا بحب زيد شغله كمان، انه بالشمال 90% من الجروورز قلبوا على الجرافتد،
سو هلا موسم الجرافتد اك بلانت وتوميتو مينلي، سو بيزرعوا كميات فوق من باذنجان مطعم. هلا بروبنسون اجري عندهم كمان بفوتوا اذا بدك زراعات جديده، مش بس عم نحكي عنهم بندوره، هيك انا اليوم عم بحس عم بعمل لكم دعايه. فرح نروح نشوف مثلا الليك اللي هو الكرات وفي نباتات ثانيه وهيك، وبنحكي كمان كم شغله عنهم. ما تنسى الانترنت. نحن رايحين نحن رايحين بليز. خلينا نحكي عن شو كمان احكي نسيت. خلينا نحكي شوي عن المواسم. ساعات واحد بيقول مواسم، الناس بفكر حالها انه يلا بزرع هيدا ازرع. كيف واحد بيعرف الموسم؟ باي شهر بيزرع شو؟ واهم شغله كمان على بالي شدد عليها اذا فيك، عن انه واحد بيقدر يستفيد من ارضه مرتين، موسم للقمح وموسم للخضره. فخلينا نحكي من هون لهونيك عن المواسم. اوكي، المواسم مثل ما قالت نادين نحن بلبنان لانه في على كذا علو بينزرع بكذا منطقه، سو عندنا كثير ميكرو كليما نقدر نستعملهم ونستخدمهم تكون عم نربي شتل بكذا موسم. يعني نحكي المواسم، كل شيء على الساحل بينزرع اندر جرين هاوسز. بيكون عندنا موسمين، هو في موسم بيكون هلا بينزرع بيخلص على راس السنه، وفي موسم ثاني ببلش بفبروري او باخر جانوري. في كمان المزارع يقرر يعمل موسم طويل اللي هو ببلش باكتوبر وبيخلص بابريل او بماي. سو هودي المواسم الاساسيه اذا عم نحكي عن الساحل. اذا رحنا على منطقه البقاع، بما انه بالشتاء بيكون في سقعه، البلانتيشنز ببلشوا بمارش. بيكون في مناطق فيها خيام بينزرع فيها، وبعدين بتصير البلانتيشن اللي برا. اوكي، سو هيدي المواسم. بالجنوب بتتبع زيت الشيء مثل الساحل. المناطق الوسطيه اللي عم نحكي 700 800 متر هي اللي بيزرعوا او موسم الربيعي يعني اللي بيخلص هلا، او هلا بيقلعوا البلانتيشن تبعهم لراس السنه. سو هودي ان جنرال تقسيمه المواسم بلبنان، وهيدا اللي بيخلي انه عندنا على طول برودكشن موجوده. يعني القصص الاساسيه اللي نحن بنستهلكها بكذا منطقه من السنه بتنزرع، مش انه هلا بزرع هيدا الموسم وبوقف. وكمان الارض ذاتها فيها نزرعها مواسم الخضره، وفينا نزرع خضره نرجع نرد قمح تنكون عم نعمل روتيشن بالبلانتيشن تبعنا. نحن جينا على هاي الخيمه تفرجيكم شغله من القصص اللي نحن عم نشتغل عليها روبنسون اجري. عم نجرب يعني في هيدا الشتل اللي شايفينه قدامنا هو شتل كرات. اوكي، بالزراعه تبع الكرات هي منا زراعه عاديه، يعني الشتله تقريبا بتاخذ عنا بالمشتل بين 2.5 و3 شهور، لانه بدها اعتناء خاص. الكرات هي كنايه عن هاري بلانت بتطلع كثير رفيعه. سو نحن في تكنيك معينه بتنعمل بدها تنقص كذا مره ونهتم فيها على فتره 2 أو 3 تتصير الشتله الاساسيه اللي بتنزرع بالارض، هاللي بتخلينا نضاهي الكاليتي اللي كانت تجي من برا، صارت تنزرع عنا وبتطلع كاليتيتها كثير منيحه. هودي اللي عم نشوفهم قدامنا هن شتلات كرات. ديجا هيدي البلانت اللي عم نشوفها صار عمرها شي 1.5 شهر، وبعدها تقريبا شي شهر تكون ديليفربل للجروور. اوكي، رح جرب شيل شتله صغيره هلا بعدها بستيج كثير صغير. اوكي، سو بنشوفها بلش الروت سيستم تبعها يربى، وهي بالمبدا يعني تصير تتسلم للجروور بدها تكون الستام تبعها اتخن. نحن شغلتنا هون نشتغل على الستام، نقص الورق، نعطيها الفيرتيلايزرز اللي بدها اياهم تنكبرها بطريقه معينه وتصير ريدي لتتاخذ عند الجروور. فهمتني، بدي خبرك شيء وفرجيك اختراع نحن كثير بنحبه كمهندسين زراعيه. اول شيء عم نقول انه في كثير ناس هلا مثلا ضد انه ليه عم بتفوتوا كرات وليه عم تعملوا القصص. بدنا نقول للعالم انه البندوره والخيار والملون وكل شيء عم نشوفه اصلا منه لبناني. سو هيدا الشيء كثير مهم، نرجع نفوت زراعات وكل شيء فينا نزرعه بلبنان فينا نحافظ عليه. هلا كمان هن بيجيبوا كثير بذر مقصل من برا وعم بيجربوا اذا هيدي البذره بتزبط بهالمنطقه او لا. يعني هيدا كثير ريسيرش اند ديفلوبمنت هن بيكونوا عم بيدفعوا حقه وهيك. مش يعني نحن ما بدنا نحافظ على البذر تبع الضيعه. يعني مثلا بتعرف انه اوقات مثلا انا جدي كان هو يعمل البدار تبعه للبندوره ويبدلوا المزارعين، هذا مهم لازم نحافظ عليه، بس نفس الوقت لازم كثير نشتغل على الريسيرش، لانه نبته بتزرعها اليوم بعد 10 سنين بتبطل منيحه، بتبطل قاوم امراض التربه وكثير هيك. فهذا الشيء كمان كثير مهم لتضلها زراعه منيحه. هلا بدنا نفرجيك تسليه كثير حلوه اللي هي الكولينج سيستم. بتحب تشوفه؟ يعني انت عم تحكي وانا عيوني ورا. فينا نروح ندوره؟ ما حسيت بوردت هلا شوي هون ايه فينا ندوره للكولينج سيستم؟ يلا. طيب نحن رايحين على الكولينج سيستم، رح امشي انا هون. رح تجاوبينا على سؤال هو الناس يمكن تساله، بس ساعات بدنا بنسقي على كعبه او بنسقي فوقها، كونسيدرينج انه الشتاء من فوق، فنحن كيف بنسقي حسب الشتاء او بنسقي بس الترابات وبنترك لا، اذا عم نحكي بفتره الصيفيه صفا
ماشي الحال، هيني القصه. بفتره الشتاء الافضل السقايه تكون على كعب الشتله، لانه نحن بهمنا ما نرطب الورق تبع الشتله. عم نحكي اذا ات نيرسري ليفل اتس اوكي، لانه نحن بالشتاء حتى بوقت الشتاء اذا سقينا في عنا هيترز بيدوروا بيعلوا الحراره، بتعمل ايفابوراسيون المي، ببطل في مشكل. اذا عم نحكي عند الجروور او عند العالم زارعين حد بيتهم، الافضل ما يجي مي كثير على الورق تما يكون في ريسك دي مالادي فوجيك، لانه طالما في ايميديتي كثير قويه على الورق بصير في عنا ريسك اكثر يكون في دي مالادي على الشتله. فطر يعني. اكزاكتلي. سو مشان هيك نحن بنجرب تكون السقايه على الارض، ونحن الورق ما بده مي، اجمالا الشتله هي الروت سيستم اللي بده ياخذ المي وهو يعطيه للورق تبع الشتله. وصلنا هلا وصلنا على على الكولينج. الكولينج سيستم. يس. شو هو؟ اي سي جاينت اي سي؟ هو اتس جاينت اي سي، اذا بدك بالعربي اسمه التبريد الصحراوي. اذا بتحط ايدك هون هن بانلز كرتون، اوكي؟ ورا نحن مفتوح، ما في منه مسكر بنايلون، مفتوح بشبك. واذا بتلاحظ بس اذا بنفرجينا بالوجه الباد، هيدا الباد سيستم في مراوح. هل بيصير بالباد بنكب مي، سيركيلاسيون مي، سيركوي فيرمي بتنزل وبتطلع، بيقطع الهواء بقلبهم. المراوح الزاسبير كل شيء الهواء اللي قاطع، بيعلي الهيوميديتي بالخيمه وبياخذ التمبراتير لبرا. هول المراوح بكبوا هوا لبرا، ما بيجيبوا هوا بيسحبوا اكزاكتلي، بيسحبوا الهواء، فعم بيسحبوا من هون. حسينا نحن عم نتمشى هلا مزبوط. بلش هيك ضربة هوا مسقعة على اذا الوجه. بتقرب لهون بتحط ايدك بتحس في هواء مسقع جاي. صح. سو وانس بتتسكر هيدي الخيمه، هلا فتحناها لانه عم نصور بقلبها، وانس بتتسكر بيكون عندنا 10 ديجريز فرق بين هون وبرا. شغله كثير مهمه، يعني نحن اذا قادرين نعمل اتموسفير بال 30 درجه بقلب الخيام، هيدي كثير بتساعدنا للكاليتي تبع الشتل، خصوصي بوقت معين هن بيكونوا بحاجه لتمبراتير منا كثير عاليه. اكيد بتساعدنا، طلع وجهي، بتساعدنا اني اخسر 5 كيلو مينيموم باخر ثلث ساعه لايف معكم، فبس شوفوا الوضع اللي انا فيه، اكيد بتساعدنا كثير. بس حبيت فرجيك كمان شتلة البندورة اللي كانت عم تنطعم. هيدي وحدة صارت كبيرة لزقت، هيدا الجرافتينج بوينت إذا بدك، أوكي، وصارت شتلة وحدة صارت جاهزة تنزل على الأرض. لزقت بلا التيكو بلا شيء، بس مع هيدا الكليبس هلا شلناه ويحناه دون. يعني أنطوني ويلكم تو عالم الزراعة، لأنه عن جد عالم بحد ذاته، كل يوم كل يوم كل يوم تتعلم شيء جديد، وكل يوم تكتشف شيء جديد، وبتصير مثل باشن لإلك، إنه بعد بدي أتعلم، بعد بدي أغير، بعد بدي أحسن، بعد بدي يكون دخل أشياء نظيفة لإلي ولأولادي وصدر للعالم وآكل هون منيح. سو ثانك يو للي عم تعملوه، وميرسي إنه عم بتضووا على المزارعين وعلى الخضرة وعلى الفواكه. ثانك يو. اللي بده يتصل فيكم رقم التليفون؟ مين حافظ رقم التليفون؟ 09 796 144. اوكي 09 700 96 144 روبنسون اجري. جريت. كل الشباب بكل المنطقة بكل لبنان هن مهندسين زراعيين مستعدين يجاوبوكم وشو ما بدكم يساعدوكم. قبل ما اقول لهم باي مارك برجع بنذكرهم، في كثير ناس بتسال طب بدي بلش معك اقل من دقيقه. اوكي. بدي بلش ما بعرف كيف بدي بلش، بدي حدا اساله، نحن عم نفرجيهم انه فيكم تسالوا، كل العالم مستعده تجاوبكم وببلاش تتبلشوا مزبوط وما تفوتوا بالحيط. تعلموا من كيس غيركم، ما تتعلموا من كيسكم. مزبوط. تسالوا مهندسين زراعيين اللي حواليكم، الشركات، حضرونا على ام تي في والبرمات اللي عم نعملهم مع انطوني، عم نجرب نوصل قد ما فينا الانفورميشن. رح يكون عندنا انا وياك كذا لايف سيشن نقدر نفسر، بس عم نضوي قد ما فينا كمان على شركات، عم نعطي افكار، كله هيدا تيتعلمها. ثانك يو، ان شاء الله يكونوا مش كلهم فيهم شو قد هيدا. 100% يلا. ثانكس فور واتشينج، ان شاء الله تكونوا تعلمتوا شيء جديد اليوم، ان شاء الله تكونوا انبسطتوا بهيدا اللايف. يلا نحن بنلتقى بعد ساعه بحلقه جديده. ما في ريحه، ما في ريحه ابدا، معلومات معلومات معلومات، صار بدكم 2 7 اب.